السلام عليكم. اليوم إن شاء الله راح أوريكم روتين مكون من عدة تمارين إطالة لمنطقة الردف ومنطقة الصفاقات اللي هي الهيب فليكسرز. المنطقة هذه لو نلاحظ دائما تتأثر مع الساعات الكثيرة من الجلوس على الكرسي. فالروتين هذا مفيد بشكل عام وخاصة إذا توك راجع من الدوام، لأنك من الطبيعي إنك بتكون جالس عدة ساعات على الكرسي على المكتب قاعد تشتغل، فشيء حلو إنك إذا رجعت البيت تسوي الروتين هذا عشان تفك عندك منطقة الهيب، منطقة الردف ومنطقة الصفاقات اللي هي مثل ما قلت لك الهيب فليكسر. طيب الهدف من التمرين هذا هو أن نفك الضغط من المنطقة، لأن المنطقة طبيعي بعد الساعات الكثيرة من الجلوس يصير في العضلات فيها انكماش، خاصة أن عضلة الردف هي أكبر عضلة في جسم الإنسان، فطبيعي أن الواحد يعيرها اهتمام ويحرص أنه يعطيها الإطالة الكافية، لأنها مرتبطة بعضلات أسفل الظهر ومرتبطة بعضلات الأفخاذ ومرتبطة بعضلات كثيرة، بحكم أنها مثل ما ذكرت قبل شوي وأعيد وأنبه على النقطة هذه أكبر عضلة في جسم الإنسان. على سبيل المثال تخيل أن هذا جسمك، تخيل هذه عضلة الردف وتخيل هذا هو أسفل الظهر. إذا عضلة الردف عندي انكمشت، غشاء الفاشة اللي هنا والأنسجة العضلية اللي هنا من الطبيعي إنها بتنسحب لأن هذه العضلة كامشة. فأنا إذا عندي آلام في أسفل الظهر ما راح أسوي تمارين إطالة فقط لأسفل الظهر، لا بالعكس، أنا أسوي تمارين إطالة عضلة الردف يفك الانكماش من هنا، ومن الطبيعي إنه بيفك الانكماش اللي صار عندي هنا، لأن هذه العضلة وهذه العضلة مرتبطة بشكل كبير. بس قبل لا نبدأ ودي أنوه على نقطة مهمة جدا. تمارين الإطالة لا يفترض أنها تسبب لك ألم أبدا. إذا أنت قاعد تسوي تمرين إطالة وتحس بالألم، اعرف أنك قاعد تضغط على نفسك بزيادة. صح يكون فيها شعور بالشد والضغط، ولكن المفروض ما يكون فيها شعور بالألم. فدائما وأنت تسوي تمارين الإطالة لا تروح 100%، لا تمغط العضلة 100%، خليك على 75% وعليها. وهنا تستفيد الاستفادة القصوى من التمرين، أحسن من أنك تعطيها 100% ثم لا سمح الله مع الوقت ومع التكرار يصير عندك التهاب في الأوتار أو الأعصاب أو العضلات. طيب بسم الله نبدأ. التمرين الأول ترفع الرجل وتحركها بشكل دائري وتتأكد أنك قاعد تسوي الحركة باستخدام عضلة الردف. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ننتقل للجهة الأخرى. 1 2 3 4. في حال اختل توازنك تقدر تستعين بكرسي أو حتى بالجدار، ما عدا ذلك تقدر تسوي نفس الطريقة هذه. 8 9 10. التمرين الثاني تقدم الرجل الأمام وتحركها يمين ويسار. 1 2 3 4 5. أتأكد أن عضلة الردف اللي قاعدة تشتغل معي. 7 8 9 10. الجهة الأخرى. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ننتقل للتمرين الثالث، نفس الطريقة بس الحركة تكون للأمام والخلف. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. الجهة الأخرى. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. التمرين الرابع ننتقل للأرض الآن. طيب في التمرين هذا بنسوي إطالة لعضلة الردف. نبدأ بالجهة اليمين أول شيء بالحركة هذه، نجيب الركبة إلى الصدر، وطبعا الشد ما يكون 100%، يكون الشد تقريبا 70%. بسم الله مع النفس العميق مدة 30 ثانية. طيب ننتقل للجهة الأخرى. الحين أنا قاعدين نسوي إطالة للجهة اليسرى. بسم الله مدة 30 ثانية مع النفس العميق.
طيب التمرين الخامس بالشكل هذا. أحط رجلي اليمين على ركبتي اليسرى، أجيب ركبتي اليسرى أقدمها، أدخل يدي من هنا، أسحب الركبة جهة الصدر عشان يصير عندي إطالة في جهة الردف الأيمن الحين لمدة 30 ثانية مع النفس العميق طبعا. بسم الله. أحاول أركز في أن العضلة قاعدة تشتغل معي وقاعد يصير لها إطالة. أنتقل للجهة الأخرى الآن. الحين الإطالة بتكون للجهة اليسرى نفس الشكل اللي قبل. بسم الله. مدة 30 ثانية مع النفس العميق. أحس بالعضلة هذه أنها قاعدة تصير لها إطالة. دائما التركيز مهم جدا. طيب أنتقل للتمرين اللي بعده. التمرين اللي بعده يركز على الصفاقات أو الهيب فليكسرز. تمرين جميل جدا. أجلس بالشكل هذا، أحاول قد ما أقدر أن ركبتي تلمس الأرض. أجيب رجلي أقربها للجسم قد ما أقدر. بسم الله. بالشكل هذا أحافظ على استقامة ظهري وأدف جسمي للأمام وأمسك مدة 30 ثانية. طيب إذا خلصت من 30 ثانية الأولى أنتقل ل 30 ثانية الثانية، نفس التمرين بس يكون الوضع استرخائي أكثر بالشكل هذا. أقدر برضو أحرك الركب. مع المحافظة على استقامة الظهر. طيب أنتقل للتمرين اللي بعده. التمرين اللي بعده برضو يركز لي على الهيب فليكسرز اللي هي الصفاقات ويكون بالشكل هذا. أخلي رجلي هذه 90 درجة، الرجل هذه تقريبا 90 درجة فاتحة على برا أكثر. أجي هنا أحافظ على استقامة ظهري، ما أدف جسمي بالشكل هذا أحدب الظهر، لا، أحافظ على استقامة ظهري وأدفع بجسمي كله للأمام وأمسك مدة 30 ثانية مع النفس العميق. بسم الله. أدفع الحين بالجسم للأمام. أحس الآن بالإطالة في المنطقة هذه الهيب فليكسر الأيسر. أغير للجهة الأخرى نفس النظام. هذه 90 درجة وهذه 90 درجة بس فاتحة على برا أكثر شوي. أحافظ على استقامة ظهري، أدفع بجسمي كله للأمام بالشكل هذا، يصير عندي إطالة في الهيب فليكسر أو الصفاق الأيمن. طبعا أتأكد أن عضلة الردف مشدودة وتشتغل معي عشان ما يكون عندي ضغط في أسفل الظهر. أمسك مدة 30 ثانية طبعا مع النفس العميق. طيب الآن أنتقل للتمرين ما قبل الأخير، من أجمل التمارين. أبدأ بوضعية سكوات كذا، أمد رجلي اليمين بالشكل هذا، أحافظ أن القدم جالس لامس الأرض،
وأنتقل من الجهة اليمين لليسار ل10 عدات. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2. طبعا كل ما نزلت أمسك مدة ثانيتين تقريبا مع النفس. شهيق، زفير. شهيق، زفير. بسم الله. الحين أنتقل للتمرين الأخير. أجي بالشكل هذا، أحط رجل اليمين هنا، أمد رجل اليسار آخر شيء، أخليها مرتخية ومرتاحة تماما. الرجل اليمين أرفع المشط من القدم وأدف ركبتي اليمين على برا وأنزل على الأكواع. إذا ما تقدر تنزل على الأكواع تقدر تحط ستاند مركة أو أي ستاند يساعدك، بس إذا تقدر تنزل على الأكواع والسواعد هذا أفضل شيء. بسم الله. أمسك مدة 30 ثانية مع النفس العميق. طيب أنتقل للجهة الأخرى الآن، نفس الفكرة. أجيب رجل اليسار هنا، أدفع برجل اليمين للأخير، أرفع المشط من على الأرض وأدف بركبة اليسار على برا وأنزل على الأكواع والسواعد. بسم الله. أمسك مدة 30 ثانية مع النفس العميق. من أجمل التمارين اللي تفك لك الضغط من منطقة الخصر. هذا كان روتيننا، عبارة عن 9 تمارين بسيطة تفك لك الضغط اللي في منطقة الخصر وتسوي لك إطالة وتضخ الدم في المنطقة، وبإذن الله راح تحس بارتياح والحين تقدر تكمل يومك. وبكذا نكون خلصنا الفيديو. مثل ما انتم شايفين يعني تمرين ما ياخذ منا الا عدة دقائق وسهل التنفيذ وفائدته كبيرة جدا. وطبعا كالعادة في حال عجبكم الفيديو لا تنسونا من اللايك والسبسكرايب، وإذا عندكم اقتراحات أو ملاحظات اتركوا لنا تعليق تحت، واعطونا فولو في الحساب الانستغرام اللي طالع هنا او انه هنا، والله ما ادري المخرج وين بيحطها فيه، بس اتبعونا في الانستغرام ويعطيكم العافية. شكرا.